اللهم أصغي إلى معونتي يا رب، أسرع إلى إغاثتي، ليخزى طالب نفسي ويخجلوا، وليرتد الذين يريدون لي الشر إلى الوراء ويخزوا، وليرجع في الحين بالخزي القائلون لي نعما نعما، وليسهر بك جميع الذين يلتمسونك يا الله، وليقول في كل حين محبو خلاصك تعظم الله. أما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معين ومنقذ يا رب فلا تبطئ. يا رب استمع إلى صلاتي وانصت بحقك إلى طلبتي، استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، لأنه لن يتزكى قدامك حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل إلى الأرض حياتي، وأجلسني في الظلمة مثل موت الدهر، وأضجر علي روحي واضطربا في قلبي. تذكرت الأيام القديمة وهذت في كل أعمالك، وتأملت في صنع يديك، بسطت يدي إليك، نفسي أمامك كاردا مجدبة. أسرع فاستجب لي يا رب، فقد فنيت روحي. لا تصرف وجهك عني فأشاب الهابطين في الجب، اجعلني في الغداة مستمعا لرحمتك، فإني عليك توكلت. عرفني يا رب الطريق التي أسلك فيها، لأني إليك رفعت نفسي. أنقذي من أعدائي يا رب، لأني لجأت إليك. علمني أن أعمل رضاك، لأنك أنت هو إلهي. روحك الصالح يهديني في أرض مستقيمة من أجل اسمك يا رب، وتحييني بعدلك، تخرج من الضيق نفسي، برحمتك تستاصل أعدائي، وتهلك كل الذين يحزن نفسي، لأني أنا عبدك. المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام، وفي الناس المسرة. نسبحك نباركك نسجد لك نمجدك، نشكرك لأجل عظيم جلال مجدك. أيها الرب الملك الإله السماوي الآب الضابط الكل، أيها الرب الإبن الوحيد يسوع المسيح، ويا أيها الروح القدس، أيها الرب الإله يا حمل الله يا ابن الآب، يا حامل خطية العالم ارحمنا، يا رافع خطايا العالم اقبل تضرعنا، أيها الجالس عن يمين الآب وارحمنا، لأنك أنت وحدك قدوس، أنت وحدك الرب يسوع المسيح لمجد الله الآب، آمين. في كل يوم أباركك وسبح اسمك إلى الأبد وإلى أبد الأبد. يا رب ملجأ كنت لنا في جيل وجيل، أنا قلت يا رب ارحمني واشفي نفسي، لأني قد أخطأت إليك. يا رب إليك لجأت، فعلمني أن أعمل رضاك، لأنك أنت هو إلهي، لأن من قبلك هي عين الحياة وبنورك نعاين النور. فابسط رحمتك على الذين يعرفونك. أهن يا رب أن نحفظ في هذه الليلة بغير خطيئة. مبارك أنت يا رب إله أبائنا، مسبح موجد اسمك إلى الأبد، آمين. لتكن يا رب رحمتك علينا كمثل اتكالنا عليك. مبارك أنت يا رب علمنا وصاياك، مبارك أنت يا سيد فهمنا حقوقك، مبارك أنت يا قدوس أضئنا بعدلك. يا رب رحمتك إلى الأبد، رحمتك إلى الأبد، وعن أعمال يديك لا تغفل. لك ينبغي المديح، لك يلق التسبيح، لك يجب المجد أيها الآب والابن والروح القدس، الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين، آمين. أؤمن بإله واحد آب ضابط الكل، خالق السماء والأرض، كل ما يرى وما لا يرى، وبرب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد، المولود من الآب قبل كل الدهور، نور من نور، إله حق من إله حق، مولود غير مخلوق، مساو للآب في الجوهر، الذي به كان كل شيء، الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء وتأنس وصلب عنا على عهد بيلاطس البنطي وتألم وقبر وقام في اليوم الثالث على ما في الكتب، صعد إلى السماء وجلس عن يمين الآب، وأيضا يأتي بمجد ليدين الأحياء والأموات، الذي لا فناء لملكه، وبالروح القدس الرب المحي المنبثق من الآب، الذي هو مع الآب والابن مسجود له مجد الناطق بالأنبياء، بكنيسة واحدة جامعة مقدسة رسلية، وأعترف بمعمودية واحدة لمغفرة الخطايا، وترجى قيامة الموتى والحياة في الدهر الآتي، آمين. بواجب الاستئهال حقا نغبر والدة الإله الدائمة الطوبة البريئة من كل العيوب أم إلهنا، يا من هي أكرم من الشيروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السيرافيم، يا من هي بغير فساد ولدت كلمة الله، حقا إنك والدة الإله، إياك نعظم.
صارخا
الملاك المتقدم أرسل من السماء ليقول لوالدة الإله افرحي. أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا. إن المتقدم في الملائكة أرسل من السماء ليقول لوالدة الإله افرحي. الفائق قدسها والدة الإله خلصينا. إن الملائكة المتقدم أرسل من السماء ليقول لوالدة الإله افرحي. الفائق قدسها والدة الإله خلصينا. فلما عاينك متجسدا يا رب مع الصوت غير المتجسد إن ذهل وانتصب صارخا نحوها هكذا افرحي يا من بها أشرق السرور. افرحي يا من بها اضمحلت اللعنة. افرحي يا استعادة آدم الساقط. افرحي يا نجاة حواء من البكاء والنحيم. افرحي يا علو أن يتعذر على الأفكار البشرية الارتقاء إليه. افرحي يا عمقا يتعذر على أبصار نفس الملائكة النظر إليه. افرحي لأنك تصيرين للملك عرشا. افرحي لأنك تحملين الضابط الكل. افرحي يا كوكبا أظهر الشمس. افرحي يا بطن التجسد الإلهي. افرحي يا من بها تتجدد الخليقة. افرحي يا من بها صار الخالق طفلا. افرحي يا عروسا لا عروس لها. افرحي القديسة لما عاينت ذاتها في غاية الطهارة قالت لجبرائيل بجرأة إن صوتك المستغرب يظهر في نفسي عصر القبول لأنك كيف تتفوه بولادة من حبل بغير زرع صارخا هللويا. هللويا هللويا. إن يوسف العفيف إن البتولة قد التمست أن تعلم علم ما لا يعلم فهتفت نحو الخادم قائلة قل لي كيف يمكن أن يولد من الأحشاء النقية ابن. فأجابها ذاك بخوف صارخا هكذا
افرحي يا حافظة سر الرأي الذي لا يوصف، افرحي يا إيمانا يستلزم الصمت، افرحي يا مقدمة عجائب المسيح، افرحي يا بدء عقائده، افرحي يا سلما سماوية بها انحدر الإله، افرحي يا جسرا ينقل الذين في الأرض إلى السماء، افرحي يا عجوبة الملائكة الذائع صيتها جدا، افرحي يا جرحا للشياطين يناح عليه كثيرا، افرحي يا من ولدت النور بحال لا توصف، افرحي يا من لم تعلم أحدا عن كيف، افرحي يا من تفوق معرفة الحكماء، افرحي يا من تنير أذهان المؤمنين، افرحي يا عروسا لا عروس لها، افرحي العلي ظللت حينئذ عند الحبل العديمة خبرة الزواج، وأوضحت أحشاها الحسنة الثمر كحقل لذيذ لكل المؤثرين أن يحصدوا خلاصا عند ترتيلهم هكذا. هللويا لما كان للبتول بطن قابل للإله بادرت نحو لصابات، فحالما شعر جنين هذه بسلام تلك فرحا بارتقاض وبتسابيح هتفا نحو والدة الإله. افرحي يا كرمة غصنها لا يذبل، افرحي يا حقلا ثمره لا يفسد، افرحي يا فلاحة الفلاح المحب البشر، افرحي يا من أنبتت غارس حياتنا، افرحي يا حقلة مثرعة خصب الرافات، افرحي يا مائدة حاملة غفرانا وفيرا، افرحي لأنك تنمين رياض النعيم، افرحي لأنك تهيئين ميناء النفوس، افرحي يا بخور الشفاعة المقبول، افرحي اختفار كل العالم، افرحي يا مسرة الله بالأنام، افرحي يا دالتهم أمامه، افرحي يا عروسا لا عروس لها، افرحي يا عروسا لا عروس لها. إن يوسف العفيف
لما رأك يا بريئة من العيب عديمة الزواج، ذهلا متحيرا في دواخله من أفكار مضطربة، ظنا أنك مختلسة مباشرة، لكنه لما عرف أن حبلك هو من الروح القدس صرخ هللويا. أهلينا لأكاليل المجد والشرف. يا والد
والدة الإله بأنك الينبوع الحي المتدفق بسخاء والطيدين نحن المنشدين تسبيحك الملتئمين محفلا روحيا وفي مجدك الإله أهلينا لأكاليل المجد والشرف. أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا افرحي أيتها السيدة يا من أفرعت السنبلة الإلهية بوضوح كحقلة غير مفلوحة افرحي أيتها المائدة المتنفسة التي وسعت خبز الحياة افرحي يا ينبوع الماء الحي الذي لا يفرغ. أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا السلام عليك أيتها الفتاة التي ولدت للمؤمنين الفتى البريء من العيوب افرحي أيتها النعجة التي حمل الله الرفيع خطايا العالم بأسري افرحي اغتفارا حرا. المجد للآب والابن والروح القدس افرحي يا سبحا منيرا يا من وحدها جلبت لنا المسيح الشمس. السلام عليك يا مسكنة الضوء افرحي يا مزيلة الظلام وماحقة قتام الشياطين المدلهمة بالكلية. الآن وكل أواني وإلى دار الدائرين آمين افرحي أيتها الباب وحدك الذي فيه اجتاز كلمة الله وحده افرحي يا من سحقت بمولدها أبواب الجحيم وأمخاله افرحي يا دخول المخلصين الإلهي. السلام عليك أيتها السيدة ذات كل تسبيح. سمع الرعاة الملائكة يسبحون حضور المسيح بالجسد
فبادروا كأنهم إلى راع فعينوه كحمل بريء من العين مرتعيا في حضن مريم فسبحوها قائلين افرحي يا والدة الحمل والراعين افرحي يا حظيرة الغنم الناطقة افرحي يا حماية من الأعداء غير المنظورين افرحي يا مفتاحا لأبواب الفردوس افرحي لأن السماويات تبتهج مع الأرض افرحي لأن الأرضيات ترتقد مع السماوات افرحي يا فمن للرسل لا يصمت افرحي يا جرأة المجاهدين التي لا تغلب افرحي يا قاعدة وطيدة للإيمان افرحي يا عرفان النعمة البهيم افرحي يا من بها تعرت الجحيم افرحي يا من بها تسربل المجد افرحي يا عروسا لا عروس لها لما رأوا كوكبا مسيرا من الله اتبعوا نوره واتخذوه كمصباح مستقصين به عن الملك المقتدر ولما بلغوا إلى من لا يبلغ إليه فرحوا هاتفين نحوه هللويا هللويا لما رى فتيان الكلدانيين من بين يدي البتول الذي جبل البشر بيديه وعرفوا أنه السيد وإن كان قد اتخذ صورة عبد بادروا إلى إكرامه بالهدايا وهتفوا بالمباركة افرحي يا أم النجم الذي لا يغيب افرحي يا فجر النهار السري افرحي يا من أطفأت أتون الضلالة افرحي يا استنارة مساري الثالوث افرحي يا من جردت المغتصب العديم الإنسانية من الرئاسة افرحي يا من أظهرت المسيح المحب البشر
افرحي يا من خلصتنا من اعتقاد البربر، افرحي يا من أنقذتنا من حمأة الأعمال، افرحي يا من أبطلت السجود للنار، افرحي يا من أعتقتنا من لهيب الأهواء، افرحي يا مرشدة المؤمنين إلى العفة، افرحي يا سرور كل الأجيال، افرحي يا عروسا لا عروس لها، افرحي يا عروسا لا عروس لها. إن المجوس لما صاروا كارزين متوشحين بالله عادوا إلى بابل، إذ قد أكملوا النبوة عنك وكرزوا للكل أنك المسيح، وأهملوا هيرودس كمن يهذي غير عالم أن يرتل. هللويا هللويا. لما أشرقت نور الحق في مصر طردت ظلام الباطل، وذلك أن أصنامها إذ لم تحتمل أن تثبت أمام قدرتك سقطت وهوت، والذين خلصوا من عبادتها هتفوا نحو والدة الإله قائلين: افرحي يا نهوض البشر، افرحي يا سقوط الأبالسة، افرحي يا من داست ضلالة الخديعة، افرحي يا من فضحت غش الأصنام، افرحي يا بحرا غرق فرعون العقلي، افرحي يا صخرة روت العطاش إلى الحياة، افرحي يا عمودا ناريا مرشدا الذين في الظلام، افرحي يا سترا للعالم أوسع من الغمام، افرحي يا غذاء بدلا من المن، افرحي يا خادمة المأكل المقدس، افرحي يا أرض الميعاد، افرحي يا من يدر منها اللبن والعسل، افرحي يا عروسا لا عروس لها، سمعان مزمعا أن ينتقل من هذا الدهر الحاضر الخدام
دفعت إليه كطفل، ولكنك عرفت منه أنك إله تام أيضا، فلذلك ذهل من حكمتك التي لا توصف صارخا هللويا. وخلص بقبضته غير الفاسدة الصارخين نحوه. المجد لقدرتك أيها المسيح. أيتها الفائق قدسها واردة الإله خلصينا. نهتف إليك بأصوات النشائد بإيمان يا ذات كل تسبيح قائل السلام عليك يا جبلا سمينا مجبنا بالروح. افرحي أيتها المنارة والجرة الحاملة المن المحلي حواس الحسن العبادة. أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا. السلام عليك أيتها السيدة الطاهرة يا اختفار العالم. افرحي أيتها السلام المصعدة الكل بالنعمة من الأرض إلى السماء. افرحي يا جسرا ناقلا بالحقيقة من الموت إلى الحياة جميع الذين يسبحونك. أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا. افرحي أيتها الطاهرة يا من هي أرفع سموها من السماوات. افرحي يا من حملت في أحشائها أساس الأرض من غير مشقة. السلام عليك يا حلزونة قد صبغت من دمائها برفيرة إلهية لمالك القوات. المجد للأب والابن والروح القدس. السلام عليك أيتها السيدة التي ولدت وضيع الناموس الذي يمحو آثام الكل مجانا. افرحي يا عمقا لا يدرك وعلوا لا يوصف. افرحي يا من لم تعرف زواجا التي بها تألهنا. الآن كل وان وإلى دار الداهرين آمين. أيتها البتول إياك نسبح يا من ظفرت للعالم الإكليل الذي لم تطفره يد هاتفين نحوك. افرحي يا حصنا وسورا وثباتا وملجأ شريفا للجميع. أيتها البتول التي لم تعرف زواجا إن البرايا بأسرها قد انذالت من مجدك الإلهي لأنك حملت في حشاك إلى الكل وولدت الابن غير المحدود في زمن ومنحت الخلاص لجميع الذين يسبحونك.
الفائق قدسها والدة الإله خلصينا افرحي أيتها البارية من كل عيب يا من ولدت طريق الحياة وخلصت العالم من طوفان خطيئة السلام عليك يا عروس الله افرحي يا سماعا رهيبا وخطابا مخوفا السلام عليك يا منزلا لسيد الخليقة أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا السلام عليك أيتها الطائرة يا قوة البشر وثباتهم والمكان المقدس للمجد وإماتة الجحيم والخضر الكلي الضياء افرحي يا فرح الملائكة السلام عليك يا معونة الطالبين إليك بما الفائق قدسها والدة الإله خلصينا افرحي أيتها السيدة المركبة ذات الصورات النارية للكلمة يا فردوسا حيا حاويا في وساطه الرب عود الحياة الذي حلاوته تحيي ساقطين في الفساد إذ تناولوا منه بإيمان المجد للآب والابن والروح القدس نحن الذين تأيدنا بقوتك نهتف إليك قائلين بإيمان افرحي يا مدينة ملك الكل التي فيها قيلت المدايح الواجب سماعها بوضوح أيتها الجبل غير المنقطع السلام عليك يا عمق لا قرار له أصلا الآن وكل آوان وإلى دار الداهرين آمين السلام عليك أيتها الطاهرة المسكين الرحب الذي للكلمة والصدافة التي أبرزت اللؤلؤات الإلهية افرحي يا والدة الإله الأعجوبة الكلية التي صالحت مع الله جميع الذين يغبطونها دائما هلموا أيها المتعلي العقول لنصفق بالأيدي مقيمين هذا العيد الإلهي الكلي الإكرام الذي لوالدات الإله ونمجد الإله الذي ولد منها هلموا أيها المتألئ العقول لنصفق بالأيدي مقيمين هذا العيد الإلهي الكلي الإكرام الذي لوالدات الإله ونمجد الإله الذي ولد منها أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا افرحي يا خضرا للكلمة بريئا من الدنس وعلة تأله الكل يا كلية الطهارة وكرز الأنبياء السلام عليك يا جمال الرسل وزينتهم أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا لقد قطر منك الندى الذي أخمد لهيب كثرة
إليك قائلين افرحي أيتها البتولة الجزة المندى التي سبق جدعنا فعيانا قديما. المجد للآب والابن والروح القدس، فإننا نهتف نحوك بالسلام، فكون لنا منان وملجان نحن الغارقين في بحر الأحزان وشكوك المحارب ومعاثره بأسرها. والسحابة الكليات الضياء التي تظلل المؤمنين دائما. الخالق لما ظهر أوضح لنا نحن الصائرين منه خليقة جديدة، وذلك إذ أفرع من بطن عديمة الزرع وحفظه خلوا من فساد كما كان، حتى إذا ما شاهدنا هذه المعجزة نسبح العذراء قائلين افرحي يا زهرة عدم الفساد، افرحي يا إكليل الإمساك، افرحي يا من تشرقين رسم القيامة، افرحي يا من تظهرين سيرة الملائكة، افرحي يا شجرة لذيذة الثمر يقتذي منها المؤمنون، افرحي يا غرسة ذات أوراق حسنة الظل يستظل بها كثيرون، افرحي يا حاملة مرشد الضالين، افرحي يا من ولدت
منقذ المأسورين. افرحي يا شفيعة عند الديان العادل، افرحي يا مسامحة الخطاة الكثيرين، افرحي يا سربال الدالة للعراة، افرحي يا ودا لكل شوق غالبا، افرحي عروسا لا عروس لها. افرحي يا عروسا لا عروس لها. إذ قد رأينا ولادة غريبة فلنتغرب عن العالم وننقل عقولنا إلى السماوات، لأن الإله العلي لأجل هذا ظهر على الأرض إنسانا متواضعا لإثاره أن يجذب إلى العلو الصارخين له هللويا. غير المحصور كان بجملته مع السفليين، ولم يغب البتة عن العلويين، إذ قد صار ذلك تنازلا إلهيا لا انتقالا مكانيا، وكانت الولادة من بتول مصطفاة من الله سامعة لهذا القول. افرحي يا حواء يا احتواء للإله لا يسعه مكان، افرحي يا بابا للسر المكرم، افرحي يا سماعا عند الكفار ملتبسا، افرحي يا فخرا للمؤمنين لا يخامره التباس، افرحي يا مركبة كلية القدس للذي على الشيروبيم، افرحي يا منزلا كلي الجمال لمن هو على السرافيم، افرحي يا جامعة الأضداد إلى حال واحد، افرحي يا من قارنت بين البتولية والنفاس، افرحي يا من بها انحلت المعصية، افرحي يا من بها فتح الفردوس، افرحي يا مفتاح ملكوت المسيح، افرحي يا رجاء الخيرات الأبدية، افرحي يا عروساً
لا عروس لها. طبيعة الملائكة قد انذهلت بأسرها من فعل تأنسك العظيم لمشاهدتها الذي لا يدنى منه، بما أنه إله إنسانا مدنوا إليه من الكل، معاشراً إيانا سامعاً من الكل هكذا. هللويا. إننا نرى الخطباء المفوهين قد صاروا في معناك كالسمك الذي لا صوت له، لأنهم يتحيرون في أن يقولوا كيف استطعت أن تلدي وتلبثي عذراء. وأما نحن فنتعجب من السر ونهتف بإيمان قائلين افرحي يا إناء لحكمة الله، افرحي يا خزانة عنايته، افرحي يا من جعلت الفلاسفة جهلا، افرحي يا من أوضحت معلمي الكلام لا كلام لهم، افرحي لأن الأشداء في المناظرات بك حصلوا حمقا، افرحي لأن بك ذبل مخترعو الخرافات، افرحي لأنك مزقت تشبكات الإثنائيين، افرحي لأنك ملأت شباك الصيادين، افرحي يا من اجتذبتنا من عمق الجهل، افرحي يا من تنيرين بالمعرفة كثيرين، افرح يا سفينة للذين يؤثرون الخلاص، افرح يا ميناء السباحين في الحياة، افرحي يا عروسا لا عروس لها. زين الكل لما شاء أن يخلص العالم قدب إليه مدعوا من ذاته، وحيث لم يزل إلها وراعيا
ظهر لأجلنا إنسانا مثلنا، ودعا المثل بالمثل، وبما أنه إله يسمع هتافا. هللويا. الفائق قدسها والدة الإله خلصينا، نهتف نحوك بالتسابيح قائلين: افرحي يا مركبة للشمس العقلية، يا كرمة حقيقية قد أينعت العنقود، القاطرة الخمرة المفرحة نفوس الذين يمجدونك بإيمان. أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا، افرحي يا عروس الله يا من ولدت شفيع البشر، افرحي أيتها العصا السرية المفرعات الزهرة التي لا تذبل، افرحي أيتها السيدة التي بها نمتلئ فرحا ونرث الحياة. أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا، أيتها السيدة إن ألسنة الخطباء الفصيحة تقصر عجزا عن التحدث في تسبيحك، لأنك سموت على السرافيم بمولدك المسيح الملك، فإليه ابتهلي أن ينقذ لنا من كل مضرة الساجدين لك بإيمان. المجد للآب والابن والروح القدس، أيتها النقية إن الأخطار تمدحك، مغبطة إياك وصارخة نحوك، افرحي أيتها الدرج الذي فيه رقمت الكلمة بإصبع الآب، فإليه ابتهلي يا والدة الإله أن يكتب عبيدك في مصحف الحياة. أنا وكل وان وإلى دار الدهر آمين. يا والدة الإله النقية، إننا نبتهل إليك نحن عبيدك، ونحن ركبة قلبنا، فاملي أذنك وخلصينا نحن الغريقين في بحر الأحزان، واحفظي مدينتك من جميع غوائل الأعداء. إن مولد والدة الإله قد حفظ الفتية الأطهار في الأتون سالمين، إذ كان حينئذ مرسوما، وأما الآن فقد حصل مفعولا، وهو ينهض المسكونة بأسرها إلى الترتيل هاتفا. سبحوا الرب يا جميع أعماله، وزيدوا رفعة مدى الدهور. أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا، أيتها
النقية لقد قابلت في حشاك الكلمة وحملت الضابط الكل وغذيت باللبن المغذية بإشارتي كل المسكونة الذي نرتل له هاتفين سبحوا الرب يا جميع أعماله وزيده رفعة مدى الدهور أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا أيتها البتول القديسات البريئات من الفساد إن موسى أدرك في العليقات سر مولدك العظيم والفتية سبقوا فرسموا ذلك بأجل بيان بانتصابهم في وسط النار وعدم احتراقهم لذلك نسبحك مدى الدهور والفائق قدسها والدة الإله خلصينا أيتها الفتاة مسكين النور إننا نحن الذين تعرينا بالخديعة قديما قد تسربلنا بمولدك حلة عدم الفساد والجالسين في ظلام السقطات قد أبصرنا النور لذلك نسبحك مدى الدهور المجد للآب والابن والروح القدس أيتها البتول إن الأموات بك تحيا لأنك ولدت الحياة ذات الأقنوم والعدمي التكلم بدا يصيرون حسانيا النور والبرص يطهرون والأمراض تطرد مقصاة وزمرة الأرواح التي في الجو تغلب منهزمة بك يا خلاص البشر أنا وكل أوان وإلى دار الداهرين آمين افرحي أيتها النقية الكلية البركات التي ولدت الخلاص للعالم يا من بارتقينا من الأرض إلى الأولى افرحي يا سترا وثباتا وسورا وحصنا للمرتلين سبحوا الرب يا جميع أعماله وزيدوا رفعة مدى الدهور كل الأرضين فليبتهجوا بروح حاملين المصابيح وطبيعة العقلين غير الهيولين فلتحتفل معا معيدة لموسم أم الإله الشريف وهاتفا افرحي يا والدة الإله النقية الدائمة البتولية والكلية الطوبة أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا أيتها الفتاة أنقذينا من التجارب والسبي البربري ومن كل ضربة أخرى واردة إلينا نحن البشر الخاطئين لكي نصرخ إليك بالسلام نحن المؤمنين الذي بك صرنا مشاركين الفرح السرمدي أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا لقد ظهرت لنا أيتها النقية استنارة وتثبيتا لذلك نهتف إليك قائلين افرحي يا كوكبا لا يغرب مدخلا إلى العالم الشمس العظيمة
السلام عليك يا من فتحت عدن المغلقة. افرحي يا عمودا ناريا مدخلا البشر إلى الحياة العلوية. الفائق قدسها والدة الإله خلصينا لننتصب بورع في بيت إلهنا ونهتف قائلين السلام عليك يا سيدة العالم. السلام عليك يا مريم سيدتنا أجمعين. افرحي يا من هي وحدها جميلة في النساء وبريئة من كل عيب. السلام عليك يا إنان متقبلا فيه الطيب الذي لا يفرغ الذي انسكب عليك. المجد للأب والابن والروح القدس. السلام عليك أيتها الحمامة التي ولدت الرحيم. افرحي يا دائمة البتولية يا فخر جميع الأبرار وإكليل المجاهدين. افرحي يا جمال كل الصديقين الإلهي. السلام عليك يا خلاصنا نحن المؤمنين الآن وكل أوان وإلى دار الداهرين آمين. أشفق اللهم على ميراثك وتغض الآن عن كل خطايانا إذ عندك من يستعطفك إلى ذلك التي ولدتك على الأرض بغير زرع لما شئت بعظيم رحمتك أن تتصور بالغريب أيها المسيح. كل الأرض فليبتهج بالروح حاملين المصابيح وطبيعة العقلين غير الهيولين فلتحتفل معا معيدة لموسم أم الإله الشريف وهاتفا. افرح يا واردة الإله النقية الدائمة البتولية والكلية الطوبة. إنك يا عذراء يا والدة الإله سور للعذارى ولكل المبادرين نحوك
لأن صانع السماء والأرض صنعك يا طاهرة، وسكن في أحشائك وعلم الكل أن يهتفوا نحوك هكذا. افرحي يا ركن البتولية، افرحي يا باب الخلاص، افرحي يا عنصرا لتجديد جبلتنا العاقلة، افرحي يا مانحة الجود الإلهي، افرحي لأنك أعدت ولادة من كان الحبل بهم قبيحا، افرحي لأنك وعظت مسلوبي العقول، افرحي يا معطلة مفسد العقول، افرحي يا والدة زارع الطهارة، افرحي يا خدر الزواج الذي بغير زرع، افرحي يا من آلفت المؤمنين مع الرب، افرحي يا مربية صالحة للعذارى، افرحي يا مزينة نفوس الصديقين بزينة العرس، افرحي يا عروسا لا عروس لها. الملك القدوس، إن التسبيح كله يعجز مقصرا إذا ما رام الإسهاب ليساوي كثرة رافتك الغزيرة، وذلك أننا إذا قدمنا لك تسابيح تساوي الرمل عددا لم نقم بشيء أهلا لما أعطيناه نحن الهاتفين نحوك. هللويا هللويا. إننا نرى البتول القديس مصباحا حاويا النور ظاهرا للذين في الظلام، لأنها أوقدت النور غير الهيول، فهي تهدي الكل إلى المعرفة الإلهية وتنير العقل بالضياء، فلتكرم بالهتاف هكذا. افرحي يا شعاع الشمس العقلية، افرحي يا شهاب النور الذي لا يغرب، افرحي يا برقا مضيئا للنفوس، افرحي يا مدهشة للأعداء كرعد، افرحي لأنك تشرقين النور الكثير الضياء، افرحي لأنك تنبعين النهر الكثير الجري، افرحي يا من صورت رسم البركة، افرحي يا من أزالت دنس الخطيئة، افرحي يا مغتسلا يطهر الضمير، افرحي يا كأسا يمزج بها السرور، افرحي يا رائحة المسيح الطيبة،
افرحي يا حياة الوليمة السرية، افرحي يا عروسا لا عروس لها. لما أراد مفيد ديون جميع البشر أن يمنح نعمة بترك الديون القديمة، حضر بذاته إلى الذين ابتعدوا عن نعمته، فمزق الصق المكتوب باليد، فسمع من الكل هكذا: هللويا. الإله بما أنك هيكل حي نمدحك مرتلين بأجمعنا لمولدك، لأن الرب الضابط بيده الكل قد حل في بطنك فقدسك ومجدك وعلم الكل أن يهتفوا نحوك هكذا: افرحي يا مظلة الإله الكلمة، افرحي يا قديسة أعظم من قدس الأقداس، افرحي يا تابوتا مذهبا بالروح، افرحي يا كنزا للحياة لا يفنى، افرحي يا تاجا مكرما للملوك الحسني العبادة، افرحي يا فخرا موقرا للكهنة الورعين، افرحي يا برجا للكنيسة لا يتزعزع، افرحي يا سورا للمملكة لا ينهدم، افرحي يا من بها يقوم الظفار، افرحي يا من بها تسقط الأعداء، افرحي يا شفاء جسدي، افرحي يا خلاص نفسي، افرحي يا عروسا لا عروس لها. افرحي يا عروسا لا عروس لها. يا ذا كل تسبيح أيتها الأم التي ولدت الكلمة الأقدس من كل القديسين، الفائق قدسها والدة لله خلصينا. يا ذات كل تسبيح أيتها الأم التي ولدت الكلمة الأقدس من كل القديسين، الفائق قدسها والدة الإله خلصينا. يا ذات كل تسبيح أيتها الأم التي ولدت الكلمة الأقدس من كل القديسين، الفائق قدسها والدة الإله خلصينا. تقبلي هذا القربان وانقذي الكل من جميع المصائب وخلصي من العقوبة المزمعة الصارخين نحوك: هللويا. هللويا.
إن المتقدم في الملائكة أرسل من السماء ليقول لوالدة الإله افرحي، فلما عاينك متجسدا يا رب مع الصوت غير المتجسد إذ ذهل وانتصب صارخا نحوها هكذا: افرحي يا من بها أشرق السرور، افرحي يا من بها اضمحلت اللعنة، افرحي يا استعادة آدم الساقط، افرحي يا نجاة حواء من البكاء والنحيب، افرحي يا علوا يتعذر على الأفكار البشرية الارتقاء إليه، افرحي يا عمقا يتعذر على أبصار نفس الملائكة النظر إليه، افرحي لأنك تصيرين للملك عرشا، افرحي لأنك تحملين الضابط الكل، افرحي يا كوكبا أظهر الشمس، افرحي يا بطن التجسد الإلهي، افرحي يا من بها تتجدد الخليقة، افرحي يا من بها صار الخالق طفلا، افرحي يا عروسا لا عروس لها، افرحي قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا، قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا، قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا يا رب، اغفر خطايانا يا سيد، تجاوز عن سيئاتنا يا قدوس، اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين أمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين آمين. إني أنا مدينتك يا والدة الإله،
أكتب لك رايات الغلبة يا جندية محامية، وأقدم لك الشكر كمنقذة من الشدائد، لكن بما أن لك العزة التي لا تحارب، أعتقيني من صنوف الشدائد حتى أصرخ إليك، افرحي يا عروسا لا عروس لها. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. كيري ليسون، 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 كيري ليسون. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. كيري ليسون، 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 كيري ليسون. يا من في كل وقت وفي كل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له وممجد، المسيح الإله الطويل الأنال كثير الرحمة الجزيل التحنن، الذي يحب الصديقين ويرحم الخطأ، الداعي الكل إلى الخلاص بموعد الخيرات المنتظرة. أنت يا رب تقبل منا في هذه الساعة طلباتنا، وسهل حياتنا إلى عمل وصاياك. قدس أرواحنا، طهر أجسادنا، قوم أفكارنا، نقي نياتنا، نجنا من كل حزن وشر ووجع، أحطنا بملائكتك القدسين حتى إذا كنا بمعسكرهم محفوظين ومرشدين نصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك الذي لا يدنى منه، فإنك مبارك إلى الأبد أمين. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين أمين. يا من هي أكرم من الشيروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السيرافيم، يا من هي بغير فساد ولدت كلمة الله، حقا إنك والدة الإله، إياك نعظم. بسم الرب بارك أيها الأب القديس، ليرأف الله بنا ويباركنا ويضئ بوجهه علينا ويرحمنا. آمين. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا، أيتها السيدة الطاهرة النقية العذراء وعروس الله العديمة العيب البرية من الدناس، يا من بمولدك المعجز اتحدى كلمة الله بالبشر وطبيعتنا المقصاة أقرنتها بالسماوي، يا رجاء من ليس لهم رجاء سواك وحدك، يا من هي معونة للمحاربين ونصرة مستعدة للمسارعين إليها، يا ملجأ كل المسيحيين، لا ترثني على الخاطئ المتدني سابق بقبح الأفكار والأقوال والأفعال بجملة ذاتي، الصائرة بالعزم الخامل عبدا للذات العمر، لكن بما أنك أم للإله المحب البشر تحنني بتعطف علي أنا عبدك المفرط الخاطئ، واقبلي من شفتي الدنيستين ما أقدمه إليك من الابتهال، وبالدالة الوالدية التي لك نحو ابنك ربنا وسيدنا ابتهلي إليه لكي يفتح لي جوانح محبته للبشر وتحننه وخيريته، ويتجاوز عن فوات التي لا تحصن ويردني إلى التوبة ويجعلني لوصاياه حافظا وفاعلا مختبرا، واحضري عندي دائما أيتها الرحيمة الشفوقة الوادة الخير والصلاح، وما في هذا العمر الحاضر فبحرارة الشفاعة والمعونة
امنعي عني طوارق المعاندين الرديئة، وارشديني إلى الخلاص. وما في وقت خروج نفسي الشقية فاحدقي بي واقصي عني قتام منظر الشياطين الأشرار. وأما في يوم الدينونة الرهيب فنجيني من العقوبات المؤبدة، واجعليني وارثا لشرفي ومجد ابنك وإلهنا المتعذر وصفه، الذي يفوز بي بواسطتك ونصرتك أيتها القديسة والدة الإله سيدتي. بنعمة ورأفة ابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، ومحبته للبشر الذي له ينبغي كل مجد وإكرام وسجود، مع أبيه الذي لا ابتداء له وروح الكل قدسه الصالح والمحي الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. واعطنا أيها السيد إذ نحن منطلقون إلى النوم راحة نفس وجسد، واحفظنا من قتام رقاد الخطيئة المدلهم، ومن كل التذاذ مظلم ليلي، سكن وثبات الآلام، أطفئ سهام الشريرة المحماة الثائرة علينا بغش، بطل شغب أجسادنا وارقد كل معقولنا الأرضي الهيولاني، وامنحنا يا الله عقلا ساهرا وفكرا طاهرا وقلبا مستيقظا ونوما خفيفا خاليا من كل تخيل شيطاني، وانهضنا في وقت الصلاة ثابتين في وصاياك، ومالكين على الدوام في ذواتنا ذكر أحكامك، وهب لنا أقوال تمجيدك طول الليل لنسبح ونبارك ونمجد اسمك الكلي الإكرام والعظيم البهاء، أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دار الدائرين. آمين. أيتها المجيدة المباركة والدة الإله الدائمة البتولية مريم، قدمي صلاتنا إلى ابنك وإلهنا متوسلة إليه لكي يخلص بك نفوسنا. الآب رجائي والابن ملجئي والروح القدس وقائي، أيها الثالوث القدوس المجد لك، عليك وضعت كل رجائي يا والدة الإله، فاحفظيني تحت ستر وقايتك. إن البرايا بأسرها تفرح بك يا ممتلئ نعمة،
محافل الملائكة وأجناس البشر أيتها الهيكل المتقدس والفردوس الناطق، فخر البتولية مريم التي منها تجسد الإله وصار طفلا، وهو إلهنا قبل الدهور، لأنه صنع مستودعك عرشا وجعل بطنك أرحب من السماوات. لذلك يا ممتلئة نعمة تفرح بك كل البرايا وتمجدك. أيها الملاك القديس الملازم نفس الشقية والمصاحب حياة الذليلة، لا تهملني أنا الخاطئ ولا تبتعد عني بسبب إسرافي، ولا تعطي فرصة للشيطان الشرير أن يسود باقتداره على جسدي هذا المائت، بل أمسك بيد الشقية المسترخية واهدني إلى طريق الخلاص. نعم يا ملاك الله القديس الحافظ والساتر نفس الشقية وجسدي، سامحني بكل ما أحزنتك به جميع أيام حياتي، ولئن كنت قد أخطأت في نهار اليوم فكن أنت ساترا لي في هذه الليلة، واحفظني من جميع حيل المعاند لكي لا أسخط الله بخطيئة من الخطايا، وتشفع من أجلي إلى الرب ليثبتني في خوفه ويوضحني لخيريته عبدا مستحقا. أمين. في هذا المساء يا إخوة، في الأسبوع الخامس من الصوم، اعتدنا بكنايسنا المقدسة في الجمعة في الجمعة الخامسة من هذا الصوم مساء إنه نرتل وننشد ونصلي مدائح العذراء، وكانت كالعادة كل سنة كنايسنا بتكون ملانة والمؤمنين بتهافتوا مشان يسبحوا العذراء، مشان يطلبوا من العذراء، مشان يشكروا العذراء، ومشان يضووا شمعة للعذراء، مشان تحميهم، تباركهم، تحفظ أولادهم، تحفظ زيجاتهم، تحفظ بيوتهم، وتحفظ بلادنا. شاءت العناية الإلهية هاي السنة إنه الأوضاع تكون مختلفة، شاءت العناية الإلهية إنه ظروف مش بس بلادنا ولا منطقتنا وحتى العالم كله، إنه تكون الظروف مختلفة، إنه ما نقدر نكون بالكنايس ولكن إحنا في البيوت. ولكن يا أحبي، العذراء بتسمعنا حتى لو كنا مش في الكنيسة، العذراء بتسمعنا حتى لو إننا مش حافظين المدايح، العذراء بتسمعنا حتى بس لو إنه منطلب منها ومننسى كتير مرات إنه نشكرها أو نمجدها أو نمجد إلهنا اللي قدس حشاها البتولي. ومع هيك إحنا اليوم موجودين في الأسبوع الخامس مشان رتلنا المديح الكبير لوالدة الإله، وما بحب أسميه الأخير ولكن تعودنا نحكي له الأخير في صوم السنة اللي منكون فيها، ولكن المدايح ما تنسوا إنها تنقرأ وبتترتل وبتتصلى بأي وقت وفي أي يوم. المدايح ما في إلها وقت معين، العذراء ما بتستناها بس إنه نحكيها بالصوم الكبير، ولكن بتفرح لما منحكي المدايح بأي وقت وفي أي يوم وفي أي محنة وفي أي شدة منكون فيها. هي بتسمع، وحتى لو ما كنا بالكنيسة، حتى لو كنا في البيت، حتى لو كنا بالشارع، حتى لو كنا وين ما كنا، ما في فرق. المهم القلب اللي عم بطلب من العذراء، قديش نقاوة القلب، قديش صدق النية اللي منطلب فيها من العذراء إنها تحمينا، ترفعنا، تساعدنا وتقوينا. اعتادت كنيستنا بس بفترة الصوم إنها ترتل مدائح العذراء، فقسمتها على 4 جمع، كل جمعة بتحكي من 24 بيت 6 أبيات. 24 بيت اللي كتبهم بشكل قنداق القديس رومانوس المرنم، القديس اللي عاش بالقرن الخامس، اللي كان هالقد يحب والدة الإله إنه كان بيتمنى إنه يكتب أو يقدم أو يعطي شيء للعذراء، بس كان صوته سيء
ما كان صوته حلو، ما كان بيعرف يلحن للعذراء، ولكن العذراء بطريقة عجائبية أعطته هذا الصوت الرائع اللي بعد هيك صار من أهم مرنمين الكنيسة، اللي كتب حوالي 1000 قنداق للكنيسة، للأسف بس ضل منهم حوالي 80، ولكن بركة كبيرة إنه عم نقدر إنه نرتل ونقرأ ونصلي المدايح اللي الأباء القديسين والرهبان دائما كانوا بيأكدوا على إنه العذراء بتحب تسمعهم وبتفرح لما المؤمن بينشد وبيقرأ وبيرتل المدائح وبطلب من والدة الإله. هذا بس اللي حبيته أحكي لكم إياه اليوم، مشان ما نيأس، ما نتعب، ما نشعر إنه إحنا لحالنا وإنه العذراء سبتنا، لأنه لما الكنيسة وضعت المدايح في الصوم كان في هدف، والهدف كتير ممكن نجيبه بشكل بسيط من البيت الأول اللي كتبه القديس رومانوس لما بيقول: افرحي يا استعادة آدم الساقط، افرحي يا نجاة حواء من البكاء والنحيب. هذا هو السبب انه احنا منكرم العذراء، هذا هو السبب انه احنا منرفع العذراء ومنمجدها ومنطلب منها ومنكرم دورها الكبير اللي صار في خلاص البشرية، لانه زي ما كان الرب يسوع المسيح بطاعته كان آدم الجديد اللي خلص البشرية ورفعها للسماء، نفس الشيء العذراء فائقة القداسة والدة الإله كانت هي حواء الجديدة اللي استطاعت بطاعتها للصوت الإلهي لما بشرها الملاك وقالت له: ها أنا ذا أمة للرب فليكن لي حسب قولك. بطاعة حواء، بطاعة مريم، أصبحت هي حواء الجديدة اللي جابت الخلاص للبشرية، اللي استحقت إنه أحشائها تحمل الرب يسوع المسيح المتجسد عشان يكون هو خلاص للبشر. ربنا يقوينا، يفتح عقلنا وقلوبنا حتى نكمل شوط الصوم المقدس اللي ضل أسبوعين حتى نستقبل القيامة المجيدة. دائما بنقول لكم محبة وبركات صاحب الغبطة من المدينة المقدسة أورشليم اللي دائما بيرفعنا بصلاته، وهو اليوم لما رفع المدايح رفعنا جميعا معه لوالدة الإله اللي تطلب لإلنا كلنا حتى الرب الإله يرفع عنا كل الأوبئة، كل الأمراض، كل المحن، كل الشدة. وبنقل لكم محبة وصلوات المطراني كريستوفروس اللي مش موجود معنا بالجسد ولكن دائما بالروح وبالصلوات هو موجود، وهو اليوم رفعنا أيضا في المدائح لما رفع المدائح بدير العذراء في دبين. صلوات سيدنا القديس تكون معنا، صلوات والدة الإله دائما تشملنا، أمين. المجد لك يا إلهنا ورجاءنا، المجد لك. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، أمين. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم، باسم الرب بارك أيها الأب القديس. أيها المسيح إلهنا الحقيقي، أنت بشفاعة أمك القديسة الكلية الطهارة البريئة من كل عيب، بقوة الصليب الكريم المحيي، وبنعمة القبر المقدس القابل للحياة، وبطلبات القوات السماوية العقلية الإلهية العديمة الأجساد، تضرعات النبي الكريم السابق المجيد يوحنا المعمدان، والقديسين المشرفين الرسل الكلي مديحهم، والقديس المجيد الرسول الكلي مديحه يعقوب أخي الرب أول رؤساء ساقفة أورشليم، وابن جليل في القديسين نكتاريوس أسقف المدن الخمس الصانع العجائب شفيع هذا الدير المقدس، وأبائنا الأبرار المتوشحين بالله، والقديسين المجدين الشهداء الحسني الظفر، والقديس العظيم في شهداء الكهنة خرالمبوس الصانع العجائب، والقديسين الصديقين جدي المسيح الإلهي واكيم وحنة، والقديس الشهيد باسيليوس الذي نقيم تذكاره اليوم، وجميع قديسيك. اجعل طلباتنا مقبولة، وهب لنا غفران زلاتنا، واسترنا بستر جناحيك،
واطرد عنا كل الأعداء والمحاربين، وسلم حياتنا يا رب، وارحمنا وارحم عالمك، وخلص نفوسنا بما أنك صالح ومحب للبشر. اغفر لي أيها الإخوة القديسين. الله يغفر لك أيها لنصلي من أجل سلام العالم، من أجل المسيحيين الحسني العبادة الأرثوذكسيين، من أجل أبينا وبطريركنا ثيوفيلوس ورئيس كهنتنا خريستوفروس وكل إخوتنا في المسيح، من أجل المتخلفين عنا من آبائنا وإخوتنا، من أجل الذين يبغضوننا والذين يحبوننا، من أجل الذين يخدموننا والذين يرحموننا، من أجل الذين أوصونا نحن غير المستحقين أن نصلي من أجلهم، من أجل عتق الأسرى ونجاتهم، من أجل المسافرين حسنا في البر والبحر والجو، من أجل المطروحين في الأمراض، ونصلي أيضا من أجل خصب الأرض بالثمار، ومن أجل نفوس جميع المسيحيين الأرثوذكسيين، لنغبط الملوك الحسني العبادة ورؤساء الكهنة ذوي الرأي المستقيم الذين شيدوا هذا الدير المقدس، ووالدينا ومعلمينا وجميع المنتقلين من آبائنا وإخوتنا الأرثوذكسيين الثاوين على حسن العبادة هاهنا وفي كل مكان، فلنقل من أجلهم كيريليسون كيريليسون كيريليسون. صلوات بين القديسين. أيها الرب يسوع المسيح إلهنا ارحمنا وخلصنا. الثالوث القدوس فليحفظ حياتكم أجمعين.